أخيرا، من عاصمة الخلافة الإسلامية في أبهى عصورها، كلمات للخليفة العباسي المستنجد بالله. العار يلحق بالرجل الفاسد أينما ذهب، لكنه لا يلحق أبدا بهذا الرجل. غيرتني بالشيب وهو وقار، ليتها غيرت بما هو عار. إن تكن شابت الذوائب مني فالليالي تزينها الأقمار. يا ويلي ليلى. ليتها عيرت بما هو عار،